بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة اللغة الفصحى هامة جدا لنفهم القرآن الكريم. يمكننا الاطلاع على الكتب والمجلدات التي تحتوي على كثير من الحكمة والتاريخ والأدب، لكن في نفس الوقت الذين لا يمكنهم أن يستوعبوا اللغة العربية الفصحى لابد أن نهتم بهم، نفكر جيدا في طرق للتفاهم معهم بالأسلوب الذي يمكنهم أن يفهموه ويهضموه بدون مشاكل أو بدون معوقات أو بدون أن يشعروا هم بدونية أو بأنهم يفقدون وسيلة من وسائل التواصل مع غيرهم. ولكن هذه شخصية، أنا شخصيا تعاملت مع أشباه كثيرة جدا لها، يعني خفة الدم والبساطة والوضوح. ربما أحيانا يكون اللغة فيها نوع من السوقية أو زي ما يقول طولة اللسان، لكن عموما هي شخصية طيبة القلب، نقية. ليست هي بالتفصيل الشخصية التي كانت في الفيلم المشهور، لكن هي شخصية تحتوي على أشخاص وشخصيات كثيرة جدا تتشابه معها بنسب مختلفة. بدل ما نضع شخصيات كثيرة تتداخل مع بعضها وتتكلم مع بعضها بهذه الطريقة العامية إلى حد كبير مع شخصيات كثيرة تعاملنا معها في واقع الحياة، حتى مش في بلد واحدة، في بلاد كثيرة جدا. خفة الدم، بساطة الأفكار، الصراحة المطلقة أحيانا قد يعني تسبب إحراج للشخص ذات نفسه، أو تسبب إحراج لمن يتكلم معهم أو يتعامل معهم. الشخصية اللي هي موجودة حاليا لمست تصرفاتها وأفكارها من أشخاص حقيقيين كنت أتعامل معهم، خاصة عندما تكون هناك مشاكل أو أشياء يعني ضغوط نفسية بسبب أي ظروف صعبة، فيختلق حكايات ويختلق مواضيع وبالأسلوب العامي الظريف حتى يخفف ويعمل توازن يعني في البيئة اللي حوله. التناول الأساسي كان إن هو هيدخل مع الشخصية القديمة بتاعت ماري منيب في المسرحية القديمة ديت، وهو وأشخاص تانيين زي عبد السلام النابلسي وعلي الكسار. يعني حاولت أجمع هذه الأشخاص وكأنهم عادوا إلى الحياة مرة أخرى، ويتابعوا الأحداث التي نتابعها ويدلوا بدلوهم في فهمها وفي معرفة خباياها وإظهار موقفهم من هذه الأمور. لكن جاءت أحداث غزة فتوقفت تماما عن الحوارات التي كانت تدور بينهم، وأظهر تغير كبير جدا في حياته وفي نمط سلوكه، نمط حياته جديد. أهلا وسهلا، اللي مش عاجبه يروح في 60 داهية حسب ما قال. فأعجبت أنا بهذا التحول في الشخصية ودعمه للتحركات الإيجابية وعن الأبطال الذين يدافعون عن أرضهم ويفضلون أن يموتوا عليها بدلا أن يعقدوا صفقة مع المحتل الذي يريد أن يتحكم فيهم ويغتصب أرضهم ويغتصب نساءهم ويهتك أعراضهم. شخص يلقي المواعظ أحيانا، يعلق على الأحداث بطريقة ساخرة جارحة في بعض الأحيان، لكنه كما كان عادة من يشبهونه دائما في واقع الحياة إن هم ينظروا إلي نظرة أخوية. أحيانا يبالغوا ويقولوا إن خبرتهم في الحياة أكثر من خبرتي، ولذلك علي أن أستمع إليهم. الواقع أن أنا لا أحب أن أقطع عليهم سيل الأفكار التي يتحدثون فيها، لأن أنا
أستشعر أن هناك نوع من الظرف في الطريقة التي يتحدثون بها، والثقة الغير مبررة التي تتملكهم، فأفسح لهم المجال حتى يعبروا عن ما يجول بخاطره، وهو غالبا شيء غير الأشياء التي أتعامل معها والأشياء التي ألفتها. فهم يعني يفيدوا غرضين: التجديد والنظر للأمور من زاوية أخرى، وفي نفس الوقت يعني عندهم من الفهم الفطري والذكاء الفطري قدر كبير لا يمكن إغفاله. فإذا كان الشخص لم يحصل على قدر من التعليم، ليس معناها أنه لن يأتي بأفكار جيدة أو أن ذكاءه محل شك، بل على النقيض. ما كنت أراه حتى وأنا في مرحلة الدراسة الأولية، إن الأشخاص الذين لم يكونوا متفوقين في المواد الدراسية كانت عندهم مهارات وذكاء، ربما الذكاء العلمي أو الذكاء الدراسي لم يستخدموه، ولا نستطيع أن نقول أنه غير موجود، لكنه موجود. ولكن هناك ظروف معينة كنت في بعض الأحيان ألاحظها، وبعض الأحيان لا أدري أسبابها، لكن ما لاحظته أن الذكاء موجود. لذلك كان مثلا بعضهم يتفوق في الرياضة، الألعاب وما شابه ذلك، يعني ذكاء كبير. يتفوق في القصص، إلقاء القصص والخيال. كان يمكن أن يكون أدباء يتكلمون في روايات أدبية، عندهم الملكة، لكن الظروف الاجتماعية لا تسمح بتبني هذه الملكات وتنميتها. فكنت أشعر أحيانا بشفقة أو بتعاطف أو برغبة في إعطائهم الفرصة التي طلبوها مني، والتي طلبوها أحيانا بتجاوز للحدود، ولكن كنت أتغافل عن ذلك، لأنها طريقتهم في شحن نفوسهم بمزيد من الثقة. فكنت أترك المجال ليقولوا ما شاءوا. يعني بعضهم يقول إن أنا زي أخوك الكبير ولازم تسمع كلامي وأنا بنصحك، وإن نصيحتي لك هتفيدك، أنت عندك كذا وكذا وكذا لكن تفتقر إلى كذا وكذا، وأنا عندي هذه الأشياء، فلو أخذتها، يعني خاطبني أنا، لو أخذت هذه الأشياء مني ستكون في وضع أفضل. علق على المواضيع اللي أنا كنت أتكلم فيها والمقالات التي كنت أكتبها في الصفحة الخاصة بي، وذكر لي أن هذه المقالات تحتاج لناس على قدر عالي من التعليم والثقافة، ولكن زي ما هو قال أبناء البلد، الناس البسطاء عايزين حاجات تانية هو أدرى بها، وأكد لي أنه هو يفهم تماما ما أقول، ولكنه يفضل أن يتكلم باللغة التي يفهمها أولاد البلد. فقال لي أن أنا لازم أكتب عندك أو أتعاون معك حتى نحقق الغاية. أنت عندك بعض الأفكار وأنا أستطيع أن أتبنى بعضا منها وأصيغها صياغة تروق للبسطاء. هو دائما يعلق إن الناس البسيطة تحتاج إلى صياغة الأفكار صياغة سهلة حتى يتيسر عليهم فهمها، ولكنه خلاف بسيط. يعني أحيانا يكون حاد، ولكن هو يتغلب على هذا بالذكاء الاجتماعي، إن هو يأخذ مأخذ الفكاهة، يتغلب على حدة الخلاف. وأنا أحترم هذا الأسلوب، يعني الأسلوب اللطيف اللي هو لا يتعمد الدخول في صدام مباشر، ولكن يدور حوله بنوع من الفكاهة أو السخرية من الآخرين حتى يتلطف الجو ولا
تكون هناك مشاحنات. فهو دائما يعتمد على الأسلوب الفكاهي السهل قليل الكلمات، لأنه هو اشتكى من أن كلماتي أنا أو المقالات التي كنت أكتبها يعني دسمة وتحتاج لحد أدنى من المعرفة والثقافة عشان يهضمها القارئ. فقال لي إيه رأيك إن احنا نشترك مع بعض ونقدم مزيج من الأساليب المختلفة، فاسمح لي بإني أعرض أفكار تتشابه معك بأسلوب آخر. فوافقت على الكلام بتاعه، ومن هنا بدأت كمية الأفكار التي يشارك بها، وسوف نرى في المستقبل كيف يمكنه أن يشارك أيضا في الفيديوهات القادمة بإذن الله. شكرا جزيلا، وإلى لقاء آخر بإذن الله.